انتخاب ماكو بالبدياب، ماكو انتخاب. خاف يجي واحد يقول انا مسؤول عليهم، تعالوا هذول وياي، ماكو بعد. هذول كلهم شو هاي البدياب كلهم ما ينتخبون، اذا ما يجون سووا صورة حل. كافي عاد عمي ضحك علينا، كافي. التليفون والله ملينا، والله ملينا عمي. لا ارواء يصل. لا مي لا شو اسمه، ما يصير عمي، العالم كلها عطش، لا اروايات لا كهرباء لا دين عمي، ما يصير. صار لك ما عندك مي؟ ما تصير، صار نشر الله وكيلك. قتلنا العطش عمي، رحنا راح نموت عمي، عالم قتلنا عطش والله. شنو يدورون انتخابات من عندنا؟ والله ما حد ينتخب، لا ذيابي، اي واحد بالذياب يطلع هذا مو مسلم. حجي حجي، ليش ما تنتخب؟ ما شو موفرين لك مي؟ وين مي عمي؟ مي؟ مي؟ مي يا عمي. ما يشوفوا. والله هذا شوف. ما يمثلون احد، كذابه مو كلهم كذابه، كلهم ما حد ينتخب. مي. هي كراوات هاي. وين المي؟ احنا جايين حفر برايم. عالم العالم. افتح ورا، خلي يشوف. والله عيب. خلي يشوف المشروع. حج على المشروع، صور المشروع، صور صوره يابس. يابس المشروع، عمي، قاعد يشرب فطاير. قاعدين العطش هسه عينه، لا شارع، احنا العرب البرة لا شارع لا ما يصلنا، لا هاي تيون تلبتت هسه على لحد الان ما تسلكت. على اي اساس يجيني واحد؟ بس احنا انعزلنا. اي والله عمي. كهرباء. تعال بطاقة، انتخاب، تعال احط لك فيها، هذا وضعية هاي، حط لك بطاقة يا اخي، هالبطاقه دي التخبيه. ما انتخب. هذا ما يصير، هذا مو عمل هذا عمي، كذب هذا بوكاز، ما ادري محطات ما يروح هذه اللي يروح لها ما عمي والله ويريدون انتخابات. يدبرون المشروع يوميا، لو يجوا يكملون لنا رسالة. احنا مقطع منطقة مقطوعة، البرثيع عندهم، البسليم عندهم، محمد ياب عندهم، البشعبان عندهم، كلها عندها رسالة. والله جت قام يقول عليها رسالة، قام يقول عليها جت، والله والله جت وخرم قام يقول المشروع عندنا. واحنا ما يشرب ما نحصل او انك تلع عطش. والله مشروع يجي المشروع، والله ما حتى وصل. ما يصير يا اخي، ما يصير، والله ما يصير. تركيا فتحت المي. عمي هاي كذب، هاي مو مال تركيا ولا ما هم، هاي يجي يموتونا عمي، هاي المنطقة موتوها الله وكيلك، لا تبليط لا شو اسمه. برا يذبح ب9 شكل. هسه البزله بالزين، ترى البزله بالزين يبسان هسه، لو خلينا البزله بالزين همين نغسل من عنده بيها مجال. خلي يجي عمر الدبوس، فهد المشعان يجون، احنا الذياب وينهم؟ يحاجون الحلبوسي، يجون يسوون لنا عمي، وينهم؟ خلي يجون، يجي الحلبوسي يجي هنا بنفسه يشوف البذياب وينهم، كاتل العطش هذول، لا محطة لا مي لا ارواي لا كهرباء، عواميد كلها مجضعه ماي بصفها، هو هاي الشغل هذا، يضحكون علينا عمي، ما حد يضحك علينا بعد، انتهت، ها هي لعبه وانتهت. اكو محطة تدير ب9 الصبح وبال7 العصر يطفيها. إيه. والله يطفيها. للوحدة الظهر ما و3 ايام ما يدير. حجي ايش قد صار لك ما عندك مي؟ والله صار لي اليوم يومين ما. المشروع ايش قد صار له ما داير؟ عمي يوم والله صار له 3، هذا اليوم الثالث. رحم الله والديك. المشروع صار هذا. صور له المشروع. هذا بيبي اضراب. قبيلة البذياب. هذا مو زبالة.